فلوس حتى حد ما نجم يعيش، لازم هو يجيب الفلوس. علاش راجل هو؟ راجل بالكلام هكا، مادام يحب يكون دار لازم يبدا عنده فلوس ويبدا عنده حاجه، يخي يجي كيكا اش تعمل بيه المراة؟ من غير فلوس ما نجم نعمل حتى شيء. اي فلوس فلوس يعني. فلوس فلوس زاد. كان نلقى انا نحلها كي والفلوس تهبط. لا بالطبيعة، فانت ما تعشقش فلوس. تجيك برشا فلوس. genre مليار. اوهو مليار. شنو ينجم يعمل لك؟ نشري كي يعمل لي برشا حاجة، نسافر بها، نشري ديار، نشري حوين. امي نعمل لها حاجة ولا عمره، مازالت مش عمرها بتاع حاجة، مع عمره وبابا عمره بالطبيعة. تواتيك فلوس باش تبدل حاجة في بدنك، شنو تبدل؟ نبدل شيء. الفلوس اليوم شنو اهميتها؟ من غير فلوس حتى حد ما نجم يعيش، نجم تعيش ما نجمش، لازم فلوس. فلوس هذيك تعمل لك حاجات، فلوس ما نحبوش المكياج. دريفي عامله حاجة، مانيش عامله شيء. فلوس بالطبيعة. اي نخيروك بين تربيه صالحه، formation مزيانه وفلوس. لا، تربيه صالحه و formation مزيانه. اي علاش قلت لي هكا؟ على خاطر ما يجيش واحد عنده فلوس وهو مش باهي، عند يعني سيلته مش باهي، ما يجيش. لازم ما يسالش نكون فقيرة وباهي خير ما نكون لاباس عليا وخايب. مش كل واحد يختار اللي ناقصه. انت ناقصك فلوس ولا تربيه؟ ليه انا شو فيك انت سؤال هذا؟ هي تربيه نجيب الفلوس، ما مانيش متربيه ما نجيبش. اليوم نعيشوا في مجتمع ماديات ولا؟ ايه العباد ما عندهاش برشا فلوس. طب كيما المرأة تغزر للراجل اللي هو لاباس عليه باش تاخذه، حتى الراجل ولا يغزر هكاك. لكن يقول القائل هنا شكون اساس الدار؟ لازم هو يجيب الفلوس، علاش راجل هو؟ راجل بالكلام هكا لازم هو يفعل. لازم هو مادام يحب يكون دار لازم يبدا عنده فلوس ويبدا عنده حاجة، يخي يجي كيكا اش تعمل بيه المراة هيك. شنو هو مستوى الراجل معناتها المستوى المادي بالنسبة لك انت؟ سقف ما يلزمكش تطيح تحته. ماهوش زوايا فقير على الاخر وماهوش لاباس عليه على الاخر، نحب راجل يعني هذيك ميسور الحال، هذيك هي، خاطر برشا برشا مش باهي. هكا نحب انا نكون لاباس علي اكثر من كيفاش تولي لاباس عليك؟ بمجهودي يعني، كي نكبر نقرا ونخدم ونولي يعني ما نحب حتى حد يعمل عليا مزاي. كيفاش تعمل اليوم باش تحقق طموحاتك باش تولي تدخل فلوس؟ نقرا، ما هو باش نقرا خدمة ما خير يعني. وكي انا مانيش نقرا بالطبيعة مانيش نقرا خدمة باهيه يعني، راسي باش نخدم في حوانت من الحوانت. الناس الكل تخمم في الفلوس يعني، من غير فلوس ما تنجم تعمل حتى شيء، لازم الفلوس. فما بنات ولا تخمم يعني تاخذ sugar daddy كما كنت نحكي قبيلة. من غير فلوس حتى حد ما نجم يعيش، لازم هو يجيب الفلوس. علاش راجل هو؟ راجل بالكلام هكا، مادام يحب يكون دار لازم يبدا عنده فلوس ويبدا عنده حاجة، يخي يجي كيكا اش تعمل بيه المراة؟